الشيخ البغدادي والشيخ الجريدي دخلوا سرداب الجن في تونس، وخرج واحد بس. مين؟ رجع فعلا. اشترك في القناة واضغط لايك وصل على النبي علشان القصة الجاية يمكن تكون عنك. ويلا نبدأ. ايه الحكاية؟ في المحمدية في تونس شاب اسمه محمد اختفى 2 كاملين جوه سرداب قديم معروف ان الجن ساكنينه. ولما رجع غريب، نوبات صرع، هلاوس، وصوت رجالة بتضحك جوه البيت. أمه جابت الشيخ البغدادي وصاحبه الشيخ الجريدي عشان يقروا قرآن. أول ما بدأوا ظهر على السقف آثار أقدام ماشية بالمقلوب ناحية الحمام. تاني يوم قرروا يخشوا نفس السرداب اللي دخل فيه محمد. تخيل، لقوا نفسهم في صحراء مليانة بيوت غريبة وناس من غير ظل بيرقصوا حوالين كائن ضخم. الكائن أمرهم يقعدوا، لكن الشيخ الجريدي رفض وقرأ قرآن. فجأة كل حاجة اختفت وباب السرداب ظهر من جديد. وهم راجعين الشيخ البغدادي خرج، لكن قبل ما صاحبه يخرج سمع صوت ست بتنادي باسمه. راح لف وراه، ومن يومها محدش شافه تاني. البيت اتشال من مكانه وتحول لمسجد باسم الشيخ الجريدي. والغريب إن الشيخ البغدادي نفسه مات بعد فترة قصيرة. تفتكر الشيخ الجريدي لسه محبوس في عالم تاني ولا تخلص منه الجن؟ قول لنا رأيك في التعليقات.